السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شهيوات مغربيه. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كنشكر كاع الناس اللي كيشجعوني، كيخليو لي التعاليق زوينه. الا كنتي اول مرة كتشوفي القناة ديالي، فضلا وليس امرا ديري لي abonner و like وشاركي الوصفات ديالي مع العائلة ديالك. بسم الله على بركة الله. اليوم نحضر معكم دواز اتاي. هاد الدواز اتاي غنحتاجو ليه ربعه ديال زبدة العبار، كاس ديال الزيت، كاس صغير لاروب ديال السنيده، جوج فرماجات، بيضة وحده، خمارة، فانيا، عندنا مايزينا، جوج معالق كبار ديال ال confiture السائل ديال الحلوى، طحين على حسب الخليط، عندنا اللوز effilé. في الاخير غادي نحتاجو الشوكولا. اول حاجة درت هاد البيضة، ندير على هاد كاس لاروب صغير ديال السنيده، غندير هاد الفانيلا، غادي نزيد هاد الزبدة، نزيد هاد الفرماجات ونخلطهم. دابا غندير واحد المعلقة ديال ال confiture كبار، نزيد هاد الكاس تاع الزيت. صافي دابا نخلط هاد. صافي دابا نخلط، غنزيد هاد النشا، هادي غنديرها كاملة. الحليبه كتجي رطبه مع النشا والزبده. نبقى نزيد الطحين شوية بشوية تتجمع لينا هاد العجينة. دابا صافي ملي جمعنا هاد الحليوه، دابا انا غنجيب اللاطه نحطوهم شوية كبار. غندير له هكا في بيض البيض وندير فيه حليوه. غنشعل عليها الفران من الفوق تطرطق بحال البهله، عاد نشعل عليها من تحت. ها هي الحليوه ديالي ملي طابت. دابا غندير هادي نكورها، ما غاديش ندير لها اللوز effilé من الفوق، ما عنديش وجه البيض. غنغطسها في الشوكولاط ملي طيب. هاد الحليوه اللي ما درتش فيها اللوز دابا غنديرها في الشوكولاط. نكملهم كاملين. هذه هي الحليوه اللي وجدت معكم، بالصحة والراحة. قولي شجعني، الله يعطيه قصر في الجنة يا رب، تكون هاد الدعوة مقبولة.